بسم الله الرحمن الرحيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وعليه ينيب. هنشوف مع بعض بإذن الله داخل الفيديو إزاي هنحول الباب اللي موجود معانا بحيث إنه يبقى شبه ثمرة الخشب أو شبه القشرة. طيب بإذن الله مع بعض خطوة بخطوة هنبدأ نعمل لون الثمرة اللي هنشتغل بيها، ولون الثمرة ده هيكون دهان مطفي، بويا مطفي، لون عسلي او لون بني، ونبدا نزوده لون اسود. ده كده فرق اللون يا جماعه. يعني كده ده اللون الاساسي اللي هو العسلي، وبعد كده لما نضاف عليه بقى عامل زي البن المحروق او البن الغامق. بنخفه بنفط او وايت سبيريت، المهم انه يكون مخفف بطيء الجفاف. ما ينفعش يتخفف بنزين عشان خاطر نقدر نشتغل بيه. بنبدا نفرد الشغل، ولون الارضيه اللي موجود حاليا معانا ده لون عسلي، لون فاتح او لون بني فاتح، لون كافيه. يعني احنا ممكن نشتغل بجميع الدرجات دي كلها. كده تمام. والدهان نفسه دهان نصف لامع، يعني نصف الكمية مطفي ونصف الكمية لامع. ونبدأ نشتغل عليها شكل الثمرة اللي احنا هنشوفه حاليا. طبعا احنا كده بنمسح بقطعة من القماش، ممكن قطعة قطن عادي خالص. المهم ان هي نبدأ نعمل خطوط زي ما احنا شايفين. كده بقى نبدأ نمشي ايدينا على الشغل، واحدة رايحة واحدة نازلة، واحدة طالعة لفوق واحدة نازلة لتحت. كده تمام. وهنعيد عليها تاني برضو عشان خاطر تظبط اكتر. احنا مع الشغل لغاية ما نحس ان هو كده ما شاء الله تمام زي الفل. كده يبدأ بقى الشكل يبان معانا زي شغل القشرة او زي شغل ثمرة الخشب. كده بدأت تبان معانا، بسم الله ما شاء الله، كده جميلة جدا. طبعا زي ما اشتغلنا في المربع اللي تحت، هنبدأ نشتغل في المستطيل اللي فوق، وبعد كده كمان هنبدأ نشتغل العظم الخارجي. هنشوف بإذن الله مع بعض الشكل النهائي هيبقى عامل ازاي. طبعا احنا اشتغلنا بمطفي علشان خاطر يعني ينشف معانا بسرعة. احنا ممكن نشتغل بنصف لامع، ممكن نشتغل بلامع، ولكن المطفي هينشف معانا بسرعة. وفي نفس الوقت كمان في تغبير بعد كده هيبقى دهانات نارية، دهان ناري، عشان خاطر كمان المطفي هيستحمل الدهان الناري اكتر من اللامع. لان طبعا اللامع بيحصل فيه تفويش، بيحصل فيه كرمشة في الشغل، فاحنا ان شاء الله مش عايزين الشغل ده كله يبان معانا، والشغل يطلع معانا مظبوط. وبعد كده باذن الله لو حابين نشطب برضو لكر او ورنيش ناري ماشي ممكن، او ممكن نشتغل بزياتي على حسب. بنرجع نعيد على الشغل تاني برضو بايدينا كده لغاية ما ما الشغل يظبط معانا، ونحس كده انه خلاص كده تمام. طبعا في بعد كده تغبير تلوين كده خفيف على الشغل، بحيث انه يخلي كمان الشغل اكثر واقعية، واحنا باذن الله هنشوف مع بعض. هنبدأ نجيب الثلاث عوارض او الثلاث العرض، ثلاث القوائم اللي بالعرض زي ما احنا شايفين كده بالظبط. وبعد كده برضو هنجيب، يعني احنا كده عملنا الباب كله وهنبدأ نشتغل. الجو عموما يعني يعتبر كان فيه نسبة رطوبة، شتا كده وبتاع، فالمهم ما نشفش معانا بسرعة، فاحنا اشتغلنا كله. ولكن لو جف بسرعة هنجيب التلات قوايم اللي بالعرض الأول، وبعد كده هنجيب اللي بالطول. كده تمام.
لو اول مرة تشوف القناة ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس. وتفعيل زر الجرس بإذن الله هيوصل لك إشعار بكل جديد احنا بنقدمه. وما تنساش برضو تعمل إعجاب بالفيديو، ولو في أي حاجة مش واضحة يا ريت نشوفها في التعليقات عشان خاطر نقدر نوضحها أكتر. كده الشغل كده بدأ يظهر ويبان معانا. هنبدأ بقى بإذن الله نوصل لمرحلة التغبير والتظليل. طبعا احنا بنسيب الشغل ينشف بعد ساعتين كده مثلا، وهنبدأ نشتغل عليه. طيب ده كده سيلر أو سرفوسر، وهنبدأ ايه نلونه. والتلوين طبعا دي صبغة، وصبغة أخشاب رقم 6، يعني يعتبر بني فيه نسبة حمار، نسبة أحمر كده بسيطة. ده اللي احنا اشتغلنا بيه. وهنبدأ نغبر تغبير كده ايه خفيف زي ما احنا شغالين، وش واتنين، وعلى خفيف على خفيف بإذن الله. مش هيحصل فيه أي تفويش أو أي كرمشة زي ما احنا بنشوف كده. الشغل بسم الله ما شاء الله يطلع معانا ممتاز جدا جدا. برضه لو حضرتك عايز تشتغل بدون رش بإذن الله هنسيب في علامة الأي فوق ازاي تشتغل بدون رش لو حضرتك ما عندكش كمبروسر، بإذن الله عن طريق دهان بالفرشة، أو كمان ممكن فرشة ورول عادي خالص. تضغط على علامة الاي هيوصلك بإذن الله على الفيديو في شرح لطريقة الشغل، وبنقيس عليها الفيديو اللي موجود. بنبدأ نشتغل ونرش كده لغاية ما نحس ان الشغل يبدأ يظبط معاه. ممكن نغمق شوية، نسيبه ايه فاتح شوية. اهم حاجة نحاول ما يبقاش فيه طمس للثمرة اللي موجودة. طبعا السيلر بمسمياته سيلر سرفوسر، كل مكان له مسمياته. المهم ان هو دهان شفاف ناري، بنبدأ ايه نخفه بتنر حار ونبدأ نشتغل على هذا الاساس. طبعا احنا بعد كده هنرش ان شاء الله ورنيش لامع زي ما احنا شايفين كده ايه بوليوريثان، وده ناري كده تمام. طيب كده باذن الله زي ما انا شغال برش كده ايه فاتح الشغل كده شمسيه، وببدا ارش وش كده على طول، ما بركنش ايدي، وبرجع ارش وش تاني وممكن وش تالت. اهم حاجه مركنش البويه برضه عشان مش يحصل اي تفويش او كرمشه. كده تمام. طيب لو حضرتك حاسس ان هيبقى فيه تفويش برش وش واستنى شويه، استنى مثلا حوالي 3 دقايق وارجع ارش الوش التاني، بحيث ان الشغل تحت ما يمتصش الدهان الناري. يا اما خلاص نشتغل بورنيش زياتي. كده تمام. كده الشغل ان شاء الله يطلع معانا تمام وزي الفل. يبقى على حسب طبيعة الشغل اللي احنا شغالين بيه. كده بسم الله ما شاء الله بعد ما هيخلص هنشوفه كده مع بعض، حاجة جميلة جدا وممتازة. وده كده يا جماعة ايه شكل السمرة. وكمان هنقرب كمان عن قرب هنشوف الشكل كمان عن قريب خالص هيبقى شكله عامل ازاي. كده زي ما احنا شايفين حاجة بسم الله ما شاء الله جميلة جدا وممتازة. تحس ان هو فعلا قشرة، يعني شغل ايه ثمرة خشب. نشوفكم بقى بإذن الله في فيديو جديد على خير. ما تنساش تعمل اعجاب بالفيديو، ولو مش مشترك تشترك في القناة عشان خاطر يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.